طحمان ميت. ميل يا ابو احمد، ميل ميل يا ابو احمد، ميل يا ابو احمد، ميل يا ابو احمد، ميل يا راجل ميل يا زلمه. شو ميل هذا؟ انا من الصبح بلفلف بقول ميل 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 ميل، زهقتوني والله. لو بلف حول الكعبه ما تعبت كل هالتعب، مالك انت؟ طب ما كان ميلت. وبعدين شو معناها ميل هذه؟ ميل يعني حود عنا، اشرب لك كاسة شاي، اقعد معانا شوي. هاي كلمة ميل يا حبيبي معناها تفضل. هذا يا حبيبي مش ميل، مين مطلع هذا ميل يا حبيبي؟ ادعي ما تفرجين وتفضل روح من هاني. الله اجري ميل.